السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في دولة المغرب سنة 2007، وتحديدا في منطقة اسمها العمرية ببني ملال، راعي غنم بسيط وعلى قد حاله معدي من قدام جامعة العلوم ببني ملال. والمنطقة اللي هناك دي منطقة مقطوعة وخالية من السكان. شاف مجموعة من الكلاب البرية بتنهش في الأرض ومطلعة أكياس عبارة عن أشولة بتحاول تقطع فيها. الراعي حب إن هو يساعد الكلاب، فقرب من الأكياس اللي كانت الكلاب بتنهش فيها وبدأ يفتحها علشان الكلاب تعرف تاكل منها. ولما فتح الأكياس دي وجد فيها أعلاف، بس لما الكلاب هجمت على الشوال أكتر ابتدت تطلع في بقها قطع لجثة بشرية محطوطة وسط الأعلاف دي. وفورا وبدون انتظار بلغ الشرطة. ولما وصلوا رجال الشرطة كان صعب عليهم جدا يحددوا هوية الجثة دي، لأنها مقتولة من فترة ما بين 9 ل 10 أيام. وكمان الجثة كانت متقطعة على 14 حتة ومحطوطة في 4 أكياس. كل اللي كانوا يعرفوه إنها جثة لبنت. ولما راحت الجثة للطب الشرعي، الدكتور لقى حاجة في جسم الضحية ممكن تدلهم على شخصيتها، والحاجة دي هتكون مفتاح لحل القضية كلها. الدكتور لقى إن البنت الضحية دي عاملة عملية حقن سيليكون في منطقة الصدر، وإن قطع السيليكون اللي موجودة في جسمها دي مكتوب عليها أرقام زي سيريال كده أو باركود. ولما أخدوا السيليكون ده وراحوا بيه عند أكبر عيادات التجميل، اكتشفوا إن السيريال متسجل باسم بنت عندها 20 سنة اسمها ليلى الشطيبي. وبالبحث أكتر وجدوا إن في بلاغ من حوالي 9 أيام متقدم في واحدة من مراكز الشرطة باسم ليلى الشطيبي، واللي كانت مقدمة البلاغ ده هي أخت ليلى بالتبني. ولما اتبلغت بخبر موت أختها انهارت وبدأت تلعن كترة الفلوس اللي كانت مع أختها واللي أكيد اتقتلت بسببها. ولما رجال الشرطة سألوها عن أختها وعن تفاصيل حياتها، ردت وقالت إنها في الفترة الأخيرة كانت زيارتها لأختها قليلة جدا لأنها متجوزة وعندها بيت وعيال. بس قالت لرجال الشرطة إنها ممكن تدلهم على واحد كان قريب من ليلى جدا، ويعتبر هو في حكم عمها وهو اللي مربيها. والشخص ده كانوا بينادوله ويقولوله محمد باش، وعنده 39 سنة، ومأجر الدور الأرضي كله في البيت اللي كانت ليلى بتملكه. وكان فاتح في الدور الأول محل خياطة، يعني كمان كان بيعتبر عايش معاها في بيت واحد. ولما راحوا رجال الشرطة لمحمد باش وبلغوه الخبر ده بدأ ينهار وقعد يعيط وقال لهم ليلى دي بالنسبة لي تبقى بنتي. رجال الشرطة طلبوا من محمد باش إن هو يحكي لهم حكاية ليلى وإيه هو مصدر الفلوس الكتير اللي معاها. وبدأ محمد باش يحكي لهم إن في الستينات كان في واحدة اسمها الشيخة يمنة من قبيلة غنية جدا ومستريحين ماديا. الشيخة يمنة دي كانت وحيدة أبوها وأمها، ولما أبوها وأمها ماتوا ورثت عنهم أراضي وبيوت وفلوس كتير جدا. وكانت الست يمنة دي مش متجوزة، وده اللي خلاها بعد فترة تفكر إنها تتبنى طفلة علشان تونسها وتعيش معاها. وفي سنة 1969 راحت للملجأ واتبنت طفلة عندها 2 سنين وربتها أحسن تربية لحد ما تمت 20 سنة. وبعد كده جوزتها ورجعت بعد جواز بنتها تقعد لوحدها تاني في بيت طويل عريض، وده اللي خلاها تفكر إنها تتبنى طفلة تانية. وفعلا في 1989 راحت للملجأ تاني واتبنت طفلة جميلة عندها 2 سنين اسمها ليلى الشطيبي. الشيخة يمنة كانت بتعامل ليلى كويس جدا وربتها وما كانتش بتفرق بينها وبين أختها الكبيرة. ولما تمت ليلى 16 سنة اقترحت على أمها إنهم يبيعوا البيت ده ويستفيدوا من ثمنه لأن البيت كبير عليهم جدا. لكن الشيخة يمنة كانت مرتبطة بالبيت ده لأنه بيت عيلتها، بس فكرت في فكرة تانية وقالت لليلى إحنا بدل ما نبيع البيت نأجر الدور اللي تحته ونستفاد منه ماديا. وفعلا كان الدور الأرضي من نصيب محمد الترزي اللي هو محمد باش. وكمل محمد باش لرجال الشرطة وقال إن هو من ساعة لما شاف ليلى وهو بيعتبرها زي بنته بالظبط، لأن هو ما كانش متجوز وما كانش عنده عيال. وحتى ليلى كمان كان كل سرها معايا، وأي مشكلة كانت بتحصل لليلى ما كانتش بتتردد أبدا إنها تجيلي وتحكيلي، وأنا كنت بحللها أي مشكلة تيجي قدامها.
لحد ما جت سنة 2007. في السنة دي الشيخة يمنة كانت حاسة إن أجلها قرب، فقررت إنها توزع كل ثروتها على بناتها الاتنين بالتساوي. وطلع من نصيب ليلى فلوس كتير جدا و3 بيوت، منهم البيت الكبير اللي هي كانت عايشة فيه مع والدتها. وفعلا بعد ما عملت كده بأيام قليلة اتوفت الشيخة يمنة، وأصبحت ليلى بنت جميلة عندها 20 سنة بتمتلك ثروة مش موجودة عند أغنى واحد في قريتها. وقال لهم محمد باش إن هو ما كانش يعرف أي حاجة عن الثروة دي لحد ما ليلى نفسها جت وحكت له، وطلبت منه مساعدتها في إن هو يشوف لها حد يشتري البيت اللي هي عايشة فيه. وكمل محمد باش وقال لرجال الشرطة على معلومة مهمة جدا. قال لهم انه لما عرف ان هي حاطه الفلوس بتاعتها اللي ورثتها جوه البيت، طلب منها فورا ان هي تاخد الفلوس دي وتروح بيهم على البنك وتحطهم هناك. وفعلا ليلى سمعت كلامه واخدت الفلوس اللي كانت ورثاها وحطتها في حساب اسمها في البنك. وبعد فترة طلع البنك ليلى كارت سحب آلي ATM، وكانت هي مش عارفة تستخدمه، فراحت بيه لمحمد باش، وهو أخد منها الكارت ده وراح عند المكنة وعلمها ازاي تسحب فلوس بالكارت. ولحد هنا خلص دور محمد باش، ورجال الشرطة طلعوا من عنده وتوجهوا فورا للبنك، ولقوا حاجة غريبة جدا. وجدوا ان الحساب بتاع ليلى الشطيبي في خلال ال9 أيام اللي فاتوا واللي هي كانت مدفونة فيهم تم استخدامه وسحب أموال منه. ولما أخدوا تواريخ السحب دي وحددوا أماكن المكنة اللي اتسحبت منها الفلوس، راحوا فورا على كاميرات المراقبة اللي موجودة في المكنة، واتفاجئوا لما لقوا ان اللي بيسحب الفلوس دي هو محمد باش الترزي. سبحان الله، يمهل ولا يهمل. المعلومة اللي طلعت من محمد باش نفسه هي اللي كانت سبب في إدانته. بسرعة رجال الشرطة رجعوا تاني لمحمد باش وقبضوا عليه، وبالضغط عليه اعترف محمد باش بجريمته. ولما سألوه ايه اللي خلاك تعمل في البنت دي كده، قال لهم انه اول لما شاف ليلى وقع في حبها، مع ان الفرق في السن ما بينهم كان كبير جدا، وليلى اخدت بالها من نظرات محمد ليها، وده اللي خلاها تصده من الاول، وتعرفوا ان هي بتعتبره زي والدها بالظبط. وفضل محمد باش يتعامل مع ليلى على اساس انها بنته، لكن جواه كان دايما شايفها حبيبته. وكان بين كل فترة والتانية بيحاول محمد باش ان هو يقرب منها، لكن هي كانت ثابتة على مبدأها، وعرفته في كل مرة ان هي شايفاه والدها وانه مش هينفع تشوفه غير كده. لحد ما ورثت ليلى وجات له بالكارت اللي هي مش عارفة تستخدمه. ولما راح معاها عند المكنة طلب محمد من ليلى الرقم السري بتاع الكارت علشان يعرف يعلمها ازاي هتسحب الفلوس. ولما دخل الرقم السري للكارت وشاف الرقم في الحساب وقد ايه هو مبلغ كبير، من ساعتها شيطانه سيطر عليه وقرر انه مادام مش عارف يميل قلب ليلى علشان يتجوزها لازم الفلوس دي تكون من نصيبه. وقال لنفسه الفلوس دي هاخدها يعني هاخدها، وابتدى يفكر في خطة يتخلص بيها من ليلى. اتصل محمد باش بواحد صاحبه اسمه مصطفى أبو غيبة. مصطفى أبو غيبة ده كان عنده محل توابل، وكان عنده 45 سنة وعنده 6 أطفال. ومع العدد الكبير ده من الأطفال كانت ظروفه المادية تعبانة جدا. اتصل محمد باش بمصطفى صاحبه وعرفه على كل اللي هو ناوي يعمله. ولما سمع مصطفى من محمد حجم المبلغ بدون تردد وافق على طول، وابتدوا في تنفيذ خطتهم. راحوا أول حاجة لمحل أعلاف واشتروا علف، وحضروا 4 أكياس من أكياس العلف، وحطوا في كل كيس شوية أعلاف. واستدرج محمد باش المجني عليها ليلى علشان تنزله الدور الأرضي، وقال لها إن هو شاف لها مشتري للبيت. ولما نزلت ليلى طلب منها محمد تليفونها علشان يتصل بالمشتري. وأول لما ليلى ادت التليفون لمحمد طلع عليها مصطفى أبو غيبة وضربها بسكينة في بطنها. وفي نفس اللحظة دي كان محمد باش مجهز معاه حتة قماش كتم بيها نفس ليلى علشان ما تصوتش، وكان محمد باش هو كمان معاه سكينة، وقام جاي وهو كاتم أنفاسها وجه لها 5 طعنات ما بين البطن والرقبة لحد ما اتأكدوا إن هي ماتت وقطعت النفس خالص. وبعد كده أخدوها بسرعة على الحمام علشان الدم اللي نازل منها يروح على طول على الصرف.
وما يبهدلش البيت عنده. وبعد كده قطعوا المسكينة دي 14 جزء، وزعوا ال 14 جزء دول على الأربع أكياس اللي فيهم العلف، وقفلوا الكياس كويس واستنوا لما الليل جه، واتفقوا مع واحد صاحب عربية من أهالي المنطقة إن هما يأجروا منه عربيته علشان عايزين ينقلوا بيها أعلاف للمواشي. وأخدوا العربية وحطوا فيها الكياس وودوها في المكان المقطوع ورا جامعة العلوم، وحفروا قبر وحطوا فيه الأكياس، وبعد كده ردموا عليها وسابوها ومشيوا. لحد ما ربنا قدر بعد 9 أيام من الجريمة وخلى الراجل الغلبان راعي الغنم إن هو يعدي من المنطقة دي في التوقيت ده ويشوف الكلاب وهي بتنهش القبر. تم التحفظ على محمد باش، وتم القبض على مصطفى أبو غيبة والسواق صاحب العربية اللي نقلوا فيها الجثة. تم الحكم على محمد باش ومصطفى أبو غيبة بالإعدام، وحكمت ببراءة السواق صاحب العربية لأنه أثبت فعلا إن هو ما كانش يعرف حاجة، وأثبت كمان إن هو ما طلعش معاهم، هو ساب لهم العربية بس. ربنا بيمهل ولا يهمل، ربنا نصر البنت الغلبانة دي حتى وهي ميتة. ما تنسوش تدعمونا باشتراك علشان نستمر. أشوفكم على خير في فيديو جديد. سلام.